برنامجا وثائقيا عن وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقبره الشريف عبر العصور. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العظيم. في السنة 11 للهجرة، وبعد عودته صلى الله عليه وسلم من حجة الوداع، اشتد عليه المرض، فاستأذن زوجاته أن يمرض في بيت عائشة، وكان صلى الله عليه وسلم قد أحس بدنو أجله منذ أن نزلت عليه الآية الكريمة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وكان مما قاله في أواخر خطبه: إن عبدا خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عنده، فاختار ما عنده. فبكى أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وأدرك أنه ينعي نفسه ويودعهم. وفي يوم الاثنين 12 من شهر ربيع الأول فاضت روحه الطاهرة ولحق بالرفيق الأعلى، واشتغل بتغسيله وتكفينه كل من علي بن أبي طالب والفضل بن العباس وأسامة بن زيد. ودخل الصحابة أفرادا فصلوا عليه، ثم صلت عليه النساء، ثم صلى عليه الأطفال. وحفر الصحابي خولي بن أوس الأنصاري القبر، ووري فيه جسده الطاهر، وكان القبر لحدا، أي في آخره تجويف داخلي حظي باحتضان جسده الشريف، وكان الظاهر منه ردما خفيفا من تراب وليس عليه أي بناء. وآثرت عائشة الصديقة رضي الله عنها أن تبقى في بيتها بجواره. وفي السنة 13 للهجرة توفي والدها الخليفة أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وطلب وهو في النزع أن يدفن إلى جوار رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحفر له قبر خلف قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجعل رأسه إزاء منكبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وظلت عائشة رضي الله عنها في بيتها جوار زوجها الحبيب ووالدها الكريم. وفي أواخر السنة 23 من الهجرة طعن أبو لؤلؤة المجوسي عمر بن الخطاب وهو يصلي الفجر بالمسلمين، فلما أحس عمر بالموت أرسل يستأذن عائشة أن يجاور رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرقده الأخير في الموقع الباقي من الحجرة، فقالت رضي الله عنها: كنت أريده لنفسي ولأوثرنه اليوم على نفسي. فحفر له قبر خلف قبر أبي بكر راجعا إلى الشرق قليلا موازيا لقدمي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وظفر عمر بما تمناه. وأقامت عائشة بينها وبين القبور ساترا، وعاشت بقية عمرها مع ذكريات النبوة حتى توفيت في السنة 57 للهجرة، ودفنت في البقيع. وفي السنة 86 للهجرة
أمر الخليفة الوليد بن عبد الملك بإعادة عمارة المسجد النبوي وتوسعته وضم الحجرات إليه، وكان أمير المدينة آنئذ عمر بن عبد العزيز، فأشرف على البناء ووسع المسجد من جهاته الثلاثة الشرقية والشمالية والغربية، وهدمت الحجرات وأدخلت في المسجد إلا حجرة عائشة، فقد أعيد بناؤها بالحجارة ورفعت جدرانها، وبني حولها حائز على شكل مثلث رأسه إلى الشمال وقاعدته إلى الجنوب، فلا تستقبل القبور عند الصلاة. ويسلم المسلمون على رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه من الواجهة الشريفة عند قاعدة المثلث. وتروي بعض المصادر التاريخية أنه في عام 557 للهجرة أثناء الحروب الصليبية أرسل بعض المتعصبين من ملوكهم شخصين متنكرين في هيئة حجاج مغاربة، فاستأجرا بيتا مقابل الحجرة النبوية، وبدأا يحفران نفقا إلى القبر الشريف ليسرقا الجسد الطاهر قهرا وإذلالا للمسلمين. وكان السلطان المجاهد نور الدين زنكي على بعض الثغور شمالي العراق، فرأى في نومه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره خبرهما وأراه وجهيهما، فهب فزعا وارتحل من فوره إلى المدينة، واستعرض جميع الموجودين بها حتى رآهما، فقررهما فاعترفا بعد لأي فضرب عنقيهما، وأمر بحفر أساس عميق حول الحجرة وصب الرصاص فيه وأعاد بناء الجدران عليه. ولئن صحت الرواية فهي من حفظ الله لرسوله صلى الله عليه وسلم حيا وميتا، ومن حفظه له أيضا أنه في عام 654 للهجرة شب حريق هائل في المسجد النبوي بسبب خطأ من أحد الخدام، وانتشر في أنحاء المسجد وسقط معظم السقف إلا الحجرة النبوية سلمها الله من الحريق فلم يصبها أذى. وفي سنة 678 هجرية أمر السلطان المملوكي قلاوون ببناء قبة فوق الحجرة النبوية، فبنيت قبة داخلية صغيرة تغطي سطحها، ثم بنيت فوقها قبة أخرى كبيرة وغطيت بصفائح الرصاص، وسميت القبة البيضاء لأنها كانت تلمع في الشمس. وفي ليلة عاصفة بمطلع رمضان عام 886 هجرية سقطت صاعقة على المئذنة الجنوبية الشرقية، فهوت فوق السقف فاشتعلت النيران فيه، وانتشرت بفعل الرياح إلى أنحاء المسجد، وأخذت أجزاؤه تهوي واحدة بعد الأخرى، وسلم الله الحجرة النبوية أيضا فلم يصبها منه أذى. وجدد المسجد النبوي بأمر السلطان قايتباي، وأقيمت حول الحجرة مقصورة واسعة ضمت موقع حجرة فاطمة رضي الله عنها، كما ضمت جزءا من الروضة الشريفة، وهي المقصورة الموجودة الآن، والتي تلقى كسائر المسجد النبوي العناية الفائقة من المسؤولين، ويقف عندها المسلمون ليسلموا عن قرب بشفاههم وقلوبهم الواجفة على الحبيب الأعظم، امتثالا لقوله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه، اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه. اللهم املأ قلوبنا بحبك وحبه، وارزقنا اتباع شرعك والتزام سنته ونهجه. آمين، اللهم آمين.